ومن البلية عذل من لا يرعوي عن جهله وخطاب من لا يفهم. يقلى مفارقة الأكف قذاله حتى يكاد على يد يتعمم، وجفونه ما تستقر كأنها مطروفة أو فت فيها حصرم. وإذا أشار محدثا فكأنه قرد يقهقه أو عجوز تلطم، وتراه أصغر ما تراه ناطقا، ويكون أكذب ما يكون ويقسم. والذل يظهر في الذليل مودة، وأود منه لمن يود الأرقم. ومن العداوة ما ينالك نفعه، ومن الصداقة ما يضر ويؤلم. فلشد ما جاوزت قدرك صاعدا، ولشد ما قربت عليك الأنجم. وأرغت مالئ بالعشائر خالصا، إن الثناء لمن يزار فينعمه.